لك شو عم تساوي عندكم هالتقية الدم؟ ما تروح على بيتها وتخفف عليكم؟ بهي صدقتي فيها بهيجة خانو، شيت أنها مالها ثقيلة الدم وغليظة وثقيلة، بس ما رح تكون أسأل منك يا كذابة. خلصنا بقى أم راشد، المخلوقة ضيفة عنا عيب. رح اسكت تقبريني بس كرمالك والله. ولك الله يعزك يا ام عجاج. اهلا وسهلا ست بهيجه. بالمؤهل ام عجاج. اسمعي بهيجه، اذا جاية مشان اجره الولاده لا تسني اسنانك، لاني ما رح اعطيك اياها لو بتطق عينك. استغفر الله العظيم، شبكي ام راشد ما عاد طايقتيني؟ والله كنت تحبيني، شو اعمل بحالي اذا الله سود وشي وبعت لكم 3 بنات؟ يعني مالك جاية مشان الاجرة؟ ولك ما بدي اياها، ما بدي اياها، ولك تضرب المصاري وساعتها. بس لو بتعرفي معزتك انت وام عجاج عندي، بس اذا بدكم يعني وما فوت هالبيت فلا فوتوا، والله والله ما عاد. البيت بيتك ست بهيجة، خلص لا تبكي، بتدفشي الباب برجلك ايمت ما بدك. يسلم البيت واصحابه وسكانه، والهي وانت جاهي يبعث لكم يلي ببالكم يا حق. يا ميت اهلين ست بهيجة. بالمؤهل باختي ام راشد. مشان الله، مشان الله سامحيني، والله مو قصدي. ها وهي بوسه من راسك. وانت كمان سامحيني، هي بوسه من راسك. والله والله انه انا بعزك انت وام عجاج. تقبريني اعمل لك فنجان قهوة. لا تقبريني ام راشد، معلش الست بهيجة بدها تكسر السفرة معنا. اي مو على عيني يا بهيجة، انا بايدي رح احضر لك السفرة. على عيني ام عجاج. تفضلي تفضلي ست بهيجة. الهي وانت جاهي الله يكرمكم. بس وينك ها؟ انا ما بقعد مع هي ام بشيرة، عم فهمك. ها؟ هي الله يكرمكم انتو هيك كسر سفرة يا حق. ان شاء الله صحتين وهنا. ولو اني يعني زعلانة منكم واخذة على خاطري ومقهورة من جوات قلبي. ما عاش اللي بده يقهرك يا ست بهيجة. إلك يا منظومة اجرتي وما بدي اياها، بس شقفة هريسة ما بتجيبوا لي اياها مشان حل لساني فيها. هلا بدنا نرجع للمعاتبات ونزعل من بعضنا ست بهيجة؟ يو لا تزعلي مني ام راشد، والله عم بمزح معك، عم بمزح. يا مو بدكم شيء؟ ساوي لنا فنجان قهوة يا نورت عمري. ايه على عيني. شبهها هالمناشة صايرة عصبية. وانت الثاني ضروري تنكشي عش الدبابير لحتى يقرصوكي. والله عم امزح معها ام عجاج، عم امزح معها. اخي لك انت وهالمزح.